اللهم احفظ الكويت وأهلها مما تعرضوا له من السيول والفيضانات. آمين. اللهم ارفع البلاء عنهم يا رب العالمين. آمين. اللهم اجعل الكويت وأهلها آمنة مطمئنة. آمين. وارفع عنها كل أذى وسوء يا رب العالمين. اللهم احفظ الكويت وأهلها مما تعرضوا له من السيول والفيضانات. من هنا من مدرسة الرحمة النموذجية العاملة في الشمال السوري نعتصر ألما لما ألم بأشقائنا في دولة الكويت نتيجة الفيضانات والسيول. نسأل الله سبحانه وتعالى لهم الفرج القريب وأن يزيل عنهم ما أهمهم وما أغمهم.